المطعم ليش أنا اخترته رولا؟ في أشياء جديدة، أنا بحب الجديد، ملينا من المستعمل. شوفوا عندكم بعجينة البيتزا، عرفتوا هي عجينة البيتزا بيصنعوا منها البرجر، ف كثير فكرة حلوة. وأنا طلبت اللحمة بكرز، هي يعني أهل حلب وإدلب وهيك بيفهموا علي قديش بحب ساند بالعجين. هلا okay هلا صار وقت. طيب هيك قلنا. طيب بابا قالها؟ لسه سخنة. طفي عليها. شيء غريب. بتعرفون شو الفكرة الحلوة يعني بالموضوع كله؟ بما انه يعني بدل الصمن حاطين عجين مختلفة عن البرجر، ما بتحس حالكم عم تاكلوا برجر ابدا. ما الجوع. ما الجوع. كاتشب ولا كرز كان؟ جبت العيد.